عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ ملاك شوفاني. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في صحه جيده. الصحه هي كل شيء، والنجاح لوليداتكم والستر. اليوم السبت تقديت تقضيه ديال السيمانه، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. هذا غير الجزء الاول، باقي الجزء الثاني ان شاء الله. المهم عندنا الكرعه كورجيت، وعندنا هاد الكرعه الاخرى، وعندنا الفلافل، وعندنا مطيشة والحامض والبصلة وربيع والدجاج. المهم عندنا تشكيلة ديال الخضر وتشكيلة اللحوم. المهم اليوم غنقدم لكم غير الجزء الاول. المهم غنبداو بالنعناع، غنحيدوه علينا، غنقيو النعناع مزيان بالمقص، وغادي نحيدو منو كاع الشوائب، وغنشدو واحد البانيو تاع الماء وغادي نغسلوه مزيان 2 مرات 3 مرات 4 المرات، المهم حتى تحيد منه الرائحه ديال الدواء، رائحه الكبريت، وحتى الرائحه ديال وحتى التراب. حيت عندي انا النعناع ملقم هنا، النعناع هذا الملقم كيكون فيه ريحه الدواء، وعندي النعناع ديال البور. المهم كنغسلوهم مزيان مزيان، وكنديرهم في واحد الشبكه باش كيتسبطوا صافي. وكناخذ واحد بلاطو، اللي فيه واحد السويف، وغادي ندير فيه هاد النعناع، ونخليه حتى ينشف من الماء. كناخذ زيف اخر ملي ينشف لينا الماء غناخذ زيف اخر، وغادي نجمعوه. هاد لي ديتاي كنقولهم غير البنات اللي تبارك الله تزوجوا وباقيين ما تعرفوش بزاف الحوايج. كاينه اللي عندها امها كتعلمها، وكاينه مسكينه اللي ما عندهاش من يعلمها. كناخذوا واحد بلاستيكه ديال المطبخ نقيه، كنجمعوها بالزيت النعناع، وكنديرو في هاد البلاستيكه صافي، وكنخويها من الهواء صافي. كنسدو عليها وكندخلوها للثلاجه. ما بالنسبه للجلبانه فكناخذوها وكنغسلوها بجلوفها، نغسلوها مزيان وكنديروا لها شويه الخل ونقدوها فيه حتى كيحيد لينا داك الدواء اللي فيها، وكتنقى. ملي كنقيوها على هذا الشكل كنديروها حتى هي في شي بانيو تاع الماء، وكنغسلوها مزيان، وكنديروها في واحد الشبكه تسقطر. ملي كتسقطر لينا تماما كيبقاش فيها حس الماء، كنديروها في هذا البلاطو، في هذا الزويل، ونخليوها تنشف. خاصها تنشف ما يبقاش فيها الماء. من بعد كناخذوا هاد الاكياس ديال التجميد اللي سولتني على الاكياس اللي كيتباعوا جميع الاسواق التجاريه، كاين فيها جميع، لا الصغيره ولا الكبيره، وكاين بزاف الاشكال كما قلت لكم في الفيديو الاول. وهاد الشكل كيعجبني وعملي، كيتحل ويتسد.
واللي كتسول على الثمن جد مناسب. انا بالنسبه لي بعدا مناسب. علاش؟ نجبد لكم لا فاكتور نشوف. انا احتفظت بها باش نقول لكم الثمن اكزاكت ب 14 درهم فاصلة 90، يعني 280. 300 نقول لي 15 درهم 300، يعني هذه عندنا 15 ساك، يعني كل ساك بدرهم. و وزعما راه كيديروا لينا بزاف. هاد 15 زعما راه كافيه. هاهي شفتوا البواطه ديالها، ساك دو كونجيلاسيون، 15 ساك. وكاينين اشكال مختلفه في هذا، راه وريتهم لكم في الفيديو الاول. ناخذ هاد الكيس وغادي ناخذ الجلبانه ديالنا بعد ما تخطات من الماء. شكل نصافي على هاد الشكل. ونخويو الهواء في نفس الوقت، كنخويو الهواء، نخليو شويه هنا محلول باش يخرج لنا. لا باقي شي هواء كيخرج لنا. صافي نسدو ندخلو على المجمد. المهم اليوم انا نوضتكم شويه ودرت فيكم الحماس باش كل وحده تبقات نهار في السيمانه اللي بغات، السبت ولا الخميس ولا يعني الخضره كتكون جديده وكتدخل السوق الثلاث والخميس والجمعه. المهم حنا عندنا في جديده هذا هو السيستم. آه، انسان يمشي يتقدم راه في السيمانه باش يدخل خضيرته في ثلاجته، باش اي حاجه ينوض الصباح ينوض يدور بدويرته بكوزينته وبلا ارهاق، بلا تعب، بلا حتى شي حاجه. الصباح يلاه كتنوضي، يلاه كتفطري الوليدات، ويلاه كتمشي للسوق، كتجي عيانه مسخسخه. منها اولا كتضيعي الوقت، ثانيا كتجي عيانه. نهار ما كيدوزش عندك هو هذاك. حاولوا العيالات، حاولوا خواتاتي آه، تقلبوا على الحاجه اللي سهله، نديروا الحاجه السهله. ماشي حنا في الاخر كنوليو عيانات ومسخسخات وما قادينش نديروا حتى شي حاجه. المهم هذه من بين الحوايج اللي بغيت نديرها لكم باش نقصوا شويه من التعب ديالنا، نقصوا منه شي شويه. المهم الا تقدينا نهار السبت عافية، حتى السبت الاخر عاد نتقداو ان شاء الله. المهم هذا جزء من التقضيه ديالي، الجزء الاول، عاد نكمل لكم الجزء الثاني. المهم بالنسبه للخضر، انايا عندي هاد قلت لكم عندي هاد المنظمات اللي شريتهم ب5 دراهم، الغلا على مسكين، وكنغلفهم بهاد البلاستيك. غير ميكا هادي ديال المطبخ كنجيبو كنقسمها على جوج، وكنديرها باش واخا ان الخضره كلها غسلناها ما يمنعش ان نخليو شبكه حتى هي من اننا كنقصوا شويه علينا الخدمه. ما كنبقاوش كل فيما كنتقداو فين خصنا نغسلوا شباكي ونغسلوا الثلاجه عاد نمشيو نتقداو. لا، كيبقاو كتهزي ديك الميكا كترميها ولا كتكون باقا نقيه، حيت الخضره قلت لكم كلها نقيه، وصافي وكنستفوا عاوتاني دوك الخضيره ديالنا. المهم انا كنقلب لكم على الحل الساهل اللي ما غيكرفسكم ما غادي يمحنكم ولا لا يمحنكم. المهم انا
قلت لكم خديت هاد المنظمات ودرت لهم هاد البلاستيكه و عفوا. واحد درت فيه البطاطا والبصله. انا كندخل البطاطا والبصله للثلاجه، ما كتخسرش معايا، يعني غير اون سيمين راه ماشي شي حاجه. الكورجيت والحامض ومطيشه وخيزو وهاد الكريعه سميتو والفلافل. غيبقى لينا غير الدجاج ديالنا دابا. غادي ناخدو الدجاجه. انا تعمدت نخلي الدجاجه صاينه من هذاك الدجاج اللي شرينا، باش نبين للبنات المبتدئات كيفاش يصايبوا الدجاج، كيفاش ينقيوها من الداخل وكيفاش يقردوها. واخا ان البائع ديال الدجاج ولا كيقرط وداكشي. المهم الا جاها بعض المرات الزوج ديالها جاب ليها الدجاج صاين، اشنو غادا دير؟ حيت بزاف القنوات اللي مع احتراماتي ليهم اللي دائما كيبينوا لينا غير الدجاج محمر في الفران، محمر في الطاوة، اشكال والوان ديال هذا، ولكن ما عمر شي وحده اللي وراتنا كيفاش كيتغسل. سورتو المبتدئات واللي مسكينه ما عندهاش ماما اللي غتبريها، ولا كاينه في خدامه في شي بلاصه بعيده على والديها واحتاجت انه تشهد الدجاج بغات طيبو ولا هذا. المهم انا كان الهدف ديالي من هذه القناه باش نسهل عليكم كل ما صعب. المهم انا غادي ناخذ دجاجه وغادي نحيد ليها كاع هاد الشوائب اللي لداخل. غادي نديرو فيها التبصيل. تيبقى خاوي من هنا هذيك الغيه ديالو وداكشي كله يتحيد. ونحيدو هادشي اللي هنا في العنق. وبعض المرات راه مول الدجاج ملي كنجيبو الدجاجه باش نخليوها محمره كنقولوا ليه صافي خليها لينا محمره، خليها لينا صاينه، ما كيحيدش فيها من هادشي. المهم وندورو عليها كامله نشوفو غير الشي اللي فيها اللي باقي فيها. كلها ندورو عليها. انا كنحرص على مول الدجاج باش يريش عليا مزيان. المهم هنا كنحيدو هادي الموس. وهذه راه محيدها لينا مول الدجاج. نشوف الفخوده واش فيهم شي غيش. وهاد الصفوريه حتى هي كتحيد، نحيدوها. نحط ريشه كبيره. صافي ناخدو الماء ونغسلوه مزيان. نحيدو منها هاد الشي. الا كانت باش نخليوها باش نحمروها كنحيدو هاد النص ديال الجناح كيفاش نوريكم. المهم دابا غادي نغسلها، باقي خصنا نغسلوها مزيان. ها هو الدجاج ديالنا بعد ما غسلناه المره الاخرى ودرنا فيه الشبكه باش يتسقطا. المهم حتى ندخلو للثلاجه حتى ينشف تماما، عاد نقول لكم شنو غنديرو فيه. بعد ما درناه في الثلاجه ونشف لينا شويه غادي
ناخد هذاك الدجاج وغادي نفرقو، غادي نخلي بلاصة الصدورة بوحدهم وبلاصة الفخاد والفخاد والجناوح بوحدهم و وسدا وهذاك ديال الفخد وهذاك لاكاج دو خسيت هذيك سميتو الصدر ديالو الاخر على هذا الشكل غادي نديروه بوحدو. الفخوطه غادي ناخدو هاد لي باكيت ديال التجميد. انا ما كنقولش لكم طبقوا هاد الشيء حرفيا، انا مهم كنقول لكم اللي كندير. كنشدو واحد الباكيت وكنديرو فيه هاد الفخوطه على هاد الشكل حسب العدد اشخاص باش كنحمروهم في الفران ولا ناخدو الجناوح هما نديروهم بوحدهم هما كيجيو زوينين في التحمار. كناخدو هاد الميكا كنديرو فيها شنو غادي نديرو ليه بطينه ولا الشانه الطروفه اللي تقدري يكفيوك انك ديري الغدا ولا العشاء. طريفات عنيقات ملوحات كديرهم في هاد البلاصيطه واتفقنا باش دائما نخويو الهواء. نقدرو نديروهم كعادية ماشي ضروري نديرو هادشي. انا عندي موجودين قلت علاش ما نديروش خرجوا الهواء. اما اطراف الصدر ماشي كلهم درت شي وحدين مع حيت كاين اللي ما كيبغيش الفخاد ولا كيبغي داك اللي فوق الفخذ. المهم درت شي اطراف ديال الصدر. وهاد العظومه اللي كيبقاو لينا بعد ما دزرسينا الصدر وبقاو لينا هاد العظومه كنديرو بهم الصوبه ولا البويون كنحتفظوا به ولا الحريره ولا اي حاجه. المهم كيبقاو عندنا كنخليو فيهم شويه ساعه الدجاج ما كندزرسيوهمش كاع توتالمون صافي. كناخدو هادو غير شويه ديال الصدر ما خديتش كلشي وكنقطعو. انا ما كنبغيش قلت لكم من قبل انا ما كنبغيش لا دنت كنجيب الدجاج وكنديرو بروشيت ولا كديرو شاورما ولا اي حاجه. المهم نقطعوه على هذا الشكل نديرو الا بغينا نديرو بروشيت نديرو اطراف كبار. انا غادي ندير معكم اشكال ديال اللحم ديال الصدر كيفاش كتستعملوه عدة استعمالات وعدة طبخات. نديرو بروشيت ولا نديرو شاورما ولا نديروه واحد الشكل ساهل وكيتقدم في اخر لحظه. نديرو لكم كيجي زوين. المهم هنا نبقاو حتى نكملو. المهم هذا هو الدجاج ديالنا بعد ما ان قطعنا الصدر هنايا جزء منه درناه بروشيت على شكل بروشيت ودرناه في هاد سميتو لي باركيت ودرنا لهم فيلم اليمونتير. الجناح ديالنا تما درنا لهم فيلم اليمونتير. الفخوده والاجزاء اللي بقات لينا خدينا 3 طروف ولا 4 طروف حسب افراد العائله ودرناهم في هاد الميكات
هذه هي الرويده اللي كانت عندي نهار السبت واللي شاركتها معكم، وكنتمنى من الله ان ندير لكم الجديد ان شاء الله في فيديوهات ثانيه. واللي عجبو الفيديو يزور قناتي، وشكرا.